ماشي هذاك هو البترول، هذاك ما مخلط ب les égouts. على اي حال، المهم رسالة إلى الإخوة المغاربة، راهم يقولوا بلي لقيتوا البترول. صح، إذا كان لقيتوا البترول مبروك عليكم، تستاهلوا خاوتنا أمو باش ما تزيدوش تشوفوا معنا بزاف، تنساونا شوية. وحبيت ثاني نقول لكم باللي حتى لو كان يكون عندكم بترول وتكون عندكم يعني طاقة نفطية وكذا، ما راكمش رايحين تنتفعوا بها، وما راحش يكون عندك سعر النفط ولا الغاز ولا الغازوال ولا الكيروزان كاع ولا اي طاقة راح تكون عندك رخيصه، parce que راح يدوها سيادك، راح يدوها الصهاينة وراح يدوها الفرنسيين وراح تديها امريكا. انت يبقى تجري مور الخيز بالحاج هكذا صاحبي. تسمى لا يغرنكم ذا البترول حتى لو كان يكون كاين، شغل باش نعرفوا واش راه صاري. وهذه تاع كاين البترول ما كانش البترول وكذا ومنا، احنا نتمناو لكم يعني يكون كاين، والله غير ماذا بينا، ça fait plaisir، وما تنساونا شويه، تنساو الجزائر وحكايتها. احنا رانا نخدموا وانتم راكم شغل تلونوا وكذا. المهم والله ما على بالي est-ce que كاينه منها ولا ما كانش من هذه تاع البترول. Bon، انا je pense pas، parce que شفت les vidéos هذوك، ماشي هذاك هو البترول، هذاك ما مخلط ب les égouts. على اي حال، المهم راكم تعرفوا واش كاين وخلاص.